رحت النهارده سوبر ماركت عشان اشتري تونه، لقيتها ب200,000 جنيه. قلت يا بنتي يا صفاء استني تعالي هنا اعملي احلى تونه لاخواتك وحبايبك وعلميها لهم عشان يعملوها كده في البيت بدل ما نشتريها من السوبر ماركت بره ب200,000 جنيه. طب وليه؟ تعالي انا هوريكي ازاي تعمليها بكل بساطه وسهوله. تعالي على طول معايا، هاتيلي سمكايه كده مكاريل وتعالي اوريكي ازاي هنعمل النهارده سمك التونه التحفه ده. من كيلو بس سمك مكاريل عملنا البرطمان الكيلو ونص اللي انتوا شايفينه ده. تعالوا على طول على الطريقه والمقادير هوريكم احنا عملنا ايه النهارده، عملناها ازاي. يلا بينا. اول حاجه معايا هنا كيلو من السمك المكاريل او اقل من كيلو. الثلاث سمكات دول تقريبا كده كانوا اقل من كيلو سمك مكاريل. ممكن برضو لو متوفر عندك سمك تونه تعملي نفس الطريقه بسمك التونه، بس انا ما كانش عندي متوفر سمك تونه فاشتريت سمك مكاريل عادي خالص. قطعته هنا اجزاء زي ما حضراتكم شايفين كده اهو، وتقدري تقطعيه باي طريقه. اهم حاجه تتخلصي من الراس بتاعه السمكه عشان احنا مش محتاجينها في اي حاجه. تمام كده خلاص. بعد ما قطعنا كده كل الكميه اللي معانا هناخدها. طبعا خلاص احنا منضفينها مش محتاجين ان احنا ننضفها تاني. معايا هنا ميه على النار سخنه جدا وبتغلي، حطينا فيها بصلايه ولو عندك كرفس وجزر، بس انا ما كانش عندي كرفس الصراحه فحطيت جزر وبصله. هسيبهم كده يغلوا شويه مع الميه وبعدين هنزل عليهم بالتوابل. والتوابل بتاعتنا عباره عن ايه؟ بصي بقى يا قلبي، لازم تسيبي الحاجات دي تغلي شويه، بعد كده تنزلي بقى كزبره وبابريكا وملح وكمون، وهنقلب كده كويس ونسيبهم يغلوا شويه وبعدين ننزل عليهم بالسمك المكريل بتاعنا. بعد ما حطينا السمك المكريل هنقلبه كده تقلبتين، وكمان هننزل عليه بعد ما قلبناه كده هننزل عليه بشرايح مقطعه من الليمون، وهنسيب التونه بتاعتنا على نار عاليه لمده 10 دقايق، وبعد كده هنوطي عليها شمعه نخليها لمده ساعه ونص. وبعد ساعة ونص كده نختبرها يعني نشوفها استوت ولا لا. انا هنا كانت خلاص استوت معايا. هنجيبها كده بقى في طبق ونفصصها ونطلع منها كل الجلد بتاعها وكمان نطلع الشوك. يعني احنا بمعنى اصح هنخليها من الجلد ومن الشوك، يعني مش هنخلي فيها غير اللحم بتاع سمكة التونة. طبعا ده زي ما قلت لكم سمك مكريل، وتقدري ان انت تعمليها بسمك التونة بنفس الطريقة اللي احنا عملناها. خلاص بعد كده ما خليناها خلاص وتأكدنا ان مفيش شوك فيها والشوك كله طلع منها، هناخدها كده مع بعض. انا هنا كنت بتأكد ان خلاص ما فيهاش حاجة. هناخدها مع بعض ونجيب برطمان، اهم حاجة يكون البرطمان بتاعنا نضيف ومتعقم كويس، وهنحط فيه كل التونة بتاعتنا. هننزل التونة كده اهو يا بنات، خلاص زي ما انتوا شايفين كده اهو. هننزل الكمية كلها، وبعد ما ننزل الكمية كلها هناخد الشوربة اللي اتسلقت فيها التونة وهنصفيها من كل حاجة كانت فيها. طبعا احنا كنا حاطين فيها خضروات فهنصفيها من الخضروات اللي كانت فيها. هتضيفي بقى لو عندك فلفل اخضر كده وتضيفي فيها واحدة فلفل اخضر وكمان فلفل احمر لو حابة، ده اختياري. لو مش حابة خلاص اللي يريحك. المهم ان الخليط اللي احنا عملنا خليط من الشوربة اللي اتسلقت فيها التونة وكمان عليه ربع كوباية من الخل وزودنا الباقي زيت. تمام، يعني اخدت كوباية كده من الشوربة على خل اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو، والباقي هزوده خل وزيت اهو. نزلت عليه كده بحوالي ربع كوباية من الخل وكمان ربع كوباية من الزيت. المهم هنا الزيت يغطي التونة خالص، يعني احنا عايزين الزيت يبقى فوق التونة، مش عايزينه يسيب اي حاجة من التونة يعني زهرة عشان ما يعملش اي وش ابيض يعني ويبقى المنظر مش لطيف معانا. تمام، هنا خلاص كنت خلصتها. بصوا يا بنات، عايزة اقول لكم ان الكمية اللي في البرطمان ده يعملوا حوالي 20 علبة من اللي بنشتريها من السوبر ماركت. وطبعا كلنا عارفين ان العلبة ما فيهاش غير معلقتين 3 وبس كده. يلا باي باي.